عليكم، كيفكم شباب؟ معكم علي برو. طبعا اليوم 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 اخو اليوم شو فيه؟ لا اليوم شو فيه؟ شو فيه؟ رمضان. رمضان؟ لا مش نص الفطار فطار. لحظة، ما عندناش محل زراعي اصلا. فكرة جديدة، محل زراعي الحلقة الجاية. طبعا هيدا الشي ما شفتوه انتم بالحلقة الماضية بعتقد، اللي هي قاعة أعراس. وها طبعا البنرات ولا عملتهم، والبقية والتصميم بناي هو أنا بنيته، يعني هاي بنيته على الفالنتاين بس لقيت شو وقت عشان صوره، فا okay sorry. Okay يلا يلا. اخ جماعة ما تيجي الفطور ولا انت بعد دلال الفطور؟ شي ساعة ولا أكتر؟ ساعتين؟ شو ساعتين؟ النهار كله عالي. لا sorry. تعالوا انا رح افرجيكم عن هيدا فانوس رمضان. رمضان رمضان قولوا له ما بيحبش رمضان. انا عارفين هتلر. شو رايك هتلر مش بيكره رمضان؟ فشو هو طبعا نعتذر على الاصوات اللي بالخلفيه لانه انه في ناس برا وشو اسمه، وانا قاعد عم صور من الصبح. فا okay ها هو ها هو شكل فانوس رمضان من الخلف. طبعا وحياة الله لا اسأل حتى ولا حتى اسأل ولا لا، مش الهلال اخذ معي وقت طويل. Okay what the ما في ولا شو هو ها؟ شو هو ها؟ Wow شو هو؟ Wow لحظة، شفتوها؟ اللي ما شايفها خليني نظبط الطقس. Wow خلينا نشوف. What مدفع افطار من بناه. لحظة امبارح بنيته. Okay طبعا نعم محترق انا. What وشو اسمه ما فاكيد رح نعمل مانيك فيديو على بكره، يعني كل شهر رمضان، كل شهر رمضان، كل شهر رمضان بدون استثناء. و okay ولا انت بده يأذن. الله ايه بلاش بالاذان، بلاش بالاذان، بلاش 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 بالاذان. يلا خليني اصلي وروح افطر. خليني اصلي ارجع اروح افطر. يلا الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. ولا بلاش يأذن، بلاش يأذن دلعنا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. Okay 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 خلصت. لحظة توضأت انا؟ توضأت انا؟ ما بعرف. لا Okay وين تحافي على الجامع يعني طبيعي. جماعة بعد الفطور بعد وقت طويل. Okay والله رح فوت على مطعم ولا شوف شو فيه. لحظة شو المحل ممنوع حتى يخلص شهر رمضان، حتى يجي الافطار. ايه ليش؟ Okay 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 شوف في هون ما في شيء. Okay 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 I'm so bad. يلا بسم الله ناكل قبل ما بدنا بطيخ وناكل بعد. Okay okay يلا هلا قنينة عسل. والله كانوا كتير طيبين. Okay علي شو؟ شو عم تسوي؟ واقف ورا بيتك بس. شو اللي بيدك؟ قنينة قنينة شو؟ عصير. لا مش قنينة عصير. الغسالة. شو ها؟ ماي. اي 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 اي. شو نسوي هلا؟ نروح على الشيخ؟ بس مش اذا حرقت الأدلة. لا والله ما. هي. اي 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 اي، لا عند الشيخ. يلا يا جماعة رايحين عند الشيخ وراجعين. ويمكن راحش ده رايحة. لحظة، شو هيداك؟ شو هيدا؟ معقولة خريطة ولا معقولة هي ولا خريطة كنز أو شي؟ ايه معقولة لا هاي خريطة كنز أو شي؟ Fun world coming soon. روح. ايه ياي ياي، لحظة soon. ايه لا okay، هون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، تحطوا لنا like وتشتركوا بقناة المشتركين، وبس مع السلامة ورمضان كريم.